السلام عليكم، مساكم جميل. قرية دجلة. هسه ما اعرف شهر رمضان انتم مشغلين اغاني، لا وياي حرية شخصية. اجواء بغدادية جميلة. يعني بصراحة اكو حركة، اكو شيء تطور ملحوظ ببغداد. الشيء اللي لاحظته هنا اكو طبقتين ببغداد، طبقة معدومة مع الاسف، طبقة عايشة. نعمل الخير لعراقنا الحبيب، يعني مو مثل الحياة هناك، كل سواسي. مساكم جميل معطر بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. وما أعرف شهر رمضان ومشغلين أغاني، ما أعرف، المفروض احترام قدسية هذا الشهر. شاعرنا تعال محمد، استمتع برمت. منو جاي هنا قرية دجلة الشاطئ؟ يكتب لنا بالتعليقات وشنو رايه.